طايحة من الفرشة جسمها مكسر، نايمة على الأرض أبوها معتر من كترة الهموم قلبها ختير. بيمرق يوم جديد على أمل بكرة أحلى، تشكي لناس لتفش قهرها، مو عرفانة انه هنن عم بيشمتوا فيها. لما تفقد كرامتها صعب تلاقيها، عمرها 18 من جوا 60، بس نحنا مو شايفين الا الباين على العين. تعرفت على صديقة والصديقة عند رفيقة، ناح بيتهم في حديقة قضوا فيها كل دقيقة. تعرفوا على بعض اكتر، حبوا بعض اكتر، ضحكتهم بالعالي وما في شي عليهم اثر. هالرفقات هدول طلعوا رفقات سوء، عملوا لها غسيل دماغ والقصة بتسوق. علموها عالدخان، علموها عالمشروب، صار همها مع شباب تطلع وتفوت، والطيور دايما على اشكالها تقع. فايتة بطريق اسود نهايته القاع، لانه بلشت تتعاطى كل الانواع. ابوها بلش يشك بس قال مستحيل، قال وساوس شيطان وتعوذ من الرجيم. لسوء الحظ اجا شغل برا البلد، هي هي يا بنتي قابرنا الفقر. بس ارجع بنفوض البيت بساوي لك ياه قصر، بس ارجع بعوضك عن كل شي نسيكي المر. ودعت ابوها بعد اسبوع من الخبر، قالت لرفقاتها وبيتها صار الهم مقر. وبعد شهر ليكو شو اللي صار، صار بدهن مصاري يبي يحرموها من كل شي. مالنا متعطلين عليكي بس رح تنسي كل شي. اول شي باعت الموبايل جاب لها قرشين، المصاري خلصوا بعد يومين. لقت حالها عن صاحبها وبلشت تغري، تعمل شو ما بدك بس بتعطيني اللي بدي. ناموا ليلة فيها خسرت اللي باقي، بس ربحت مصاري وكان عندها عادي. بعد شهرين والحالة هي هي، بيرجع أبوها من الشغل بنص الليل، صاير معه ظرف داق من الويل. فتح بالمفتاح الباب وهون مخه انضرب، شاف شب ماسك بنته بلش بحاله ضرب. اطلع حواليه لقى أناني المشروب، قال لا هي البنت صار لازم تموت. غزها بسكين طعنها مرتين، تحولت اللذة لوجع أليم. اطلعت بعيونه وقالت له كلمتين، يا بابا بحبك يا ضو عيوني سامحني. هون الشب هرب ما صار في غير الأب، شاف بنته عم تحتضر بين ايديه، هي البنت يلي رباها قتلها بيديه. ضمها اخر ضمة لحتى طلعت روحها منها، جاب حبله وشنع حاله ونح جثتها. هي البنت يلي رباها قتلها بيديه، يا بابا بحبك يا ضو عيوني سامحني. هون الشب هرب ما صار في غير الأب، وبعد شهر ليكو شو اللي صار، صار بدهم مصاري يبي يحرموها من كل شي كل شي. عملوا لها غسيل دماغ والقصة بتسوق، نايمة على الأرض على المشروب، وجع شرقي على المشروب.